تحبيني ما تحبنيش، انا مش خسران حاجة. شوفي كتبت فيكي كام حاجة. لما عينيكي نادتني كتبت عيونها نادتني، ولما ضحكتي كتبت حسيتني، ولما مشيتي كتبت سابتني، ولما رجعتي كتبت حنتلي، ولما اخترت الفراق اديني بكتب فيكي اخر حاجة، فانا مش خسران حاجة. بصي للصورة كويس، انا كنت عاشق ما كنتش بهيس، ورسمت نفسي شاه الحب، ورسمتك نفرتيتي، وزعت حروف اسمك على كل القصايد، زينت بيك العروض وانت اللي قفيتي، كنت مخليكي احلى من الورود، كنت برويكي بحروفي اديكي جفيتي. وانا شاعر لو ما كتبتش اموت. الشعر رزق زي التوت، فكان لازم اقطف حاجة اوصفك فرشايا امرايا، كان لازم اوصف حاجة. القصيدة من غير وصف وخيال اخر بلادة، وانا يا سادة في ساحة الشعر فارس، بكتب من الأولى في المدارس، فمش هقبل أعيش نعامة، وعشان قلوب العاشقين ملوك وصفتك في القصيدة ملكة، مع إني عارف إنك ربما تحتاج القصيدة لقافية حتى يصبح الشطر كالعلامة، فمن القوافي ما تنبئك بالرحيل، ومن القوافي ما ترغمك على الإقامة، ومن القوافي تعانقها الزهور، ومن القوافي تأباها القمامة، فحبك هين، قربك هين، بعدك هين، كل شيء هين، كل شيء جائز ما دام شعري في سلامة. فما تندميش انك هتكوني مجروحة في كل القصايد، واني تاني مش راح ازكيكي، واني هكتب فيكي كلام نقط حروفه راح تبكيكي. ابكي اندمي انك خدعت شاعر، والشاعر من غير قصايده ما يسويش حاجة، فانا مش خسران حاجة.